السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفو شابيتر 1 لا غرافيتاسيون يونيفرسيل ترانسفورماسيون بارتي 1. الجزء الاول غنخصوه بواحد لا بارتي الاولى هي لوردر دو غروندور. نحاولوا نفصلوا على الدرس لان البلان ديال الكور هو لوردر دو غروندور. نقدروا نسبقوا هذه الفقره ولا نتعرفوها. الفقره الثانيه لا لوا دو غرافيتاسيون يونيفرسيل. الفقره الثالثه لو بوين اي لانتونسيتي دو بيزونتور. اذا غادي نبداو بهاد الجزء ولا هاد لابارتي د لوردر دو غروندور. بالعربيه هو قدرة او رتبة القدر لوردر دو غروندور. يعني قبل ذلك غادي نتعرفوا على ليكريتير سيونتيفيك او الكتابه العلميه. L'écriture scientifique est l'écriture d'un nombre x sous la forme du produit a multiplié fois 10 à la puissance n. يعني واحد العدد كنكتبوا على هذا الشكل a fois 10 à la puissance n. اي عدد دونك بحيث ا واحد النومبر بطبيعه الحال كومبريز و دونك افيك ا نومبر ديسيمال كومبريز اونتر 1 et 10 محصور بين 1 و 10 et n entier بوزيتيف او نيجاتيف. هذا الاس هذا يقدر يكون موجب او سالب. ناخذ مثال اكزومبل مثلا 80000 لي كريتير سيونتيفيك يعني 8 شحال صفر عندي 4 ديال لي زيرو. الوغ لي كريتير سيونتيفيك كنحاول نديبلاسي واحد لا فيرغول فاصلة هنا مثلا vers la gauche 1 2 3 4 donc 8,00. donc déplacéنا à gauche ب4 ديال لي زيرو الوغ ولات عندي 8 fois 10 à la puissance 4. هذه هي الكتابة العلمية ديال 80000. هذا اكزومبل الاول. غنشوفوا مثلا واحد المثال او واحد اكزومبل نيميرو 2 ديال ليكريتور سيونتيفيك 0,0000067. اذا هنا كنشوف نحاول نديبلاسي هاد لا فيرغول فير لا دروات نحو اليمين تقريبا 2 4 5 ديال لي شيفر. دونك ولا عندي واحد النومبر ديبلاسيتها بخمسة ديال الاعداد نحو اليمين. دونك هنا ليكريتور سيونتيفيك ولات عندي 6,7 10 على بويسونس موان 5. اذا هنا كقاعده إلا حولنا الفاصلة بطبيعة الحال ديال العدد نحو أغوش كالأس تكون عندي موجب. إلا حولنا لا فيرغول أدغوات الأس بطبيعة الحال تكون عندي عدد سالب. والكتابة العلمية خصو يكون عندي هاد لو نومبر أ عدد واحد كومبريز أونتر 1 et 10 لوردر دو غروندور. إذا بعد ما درنا الكتابة العلمية مثلا أ فوا 10 على بويسونس n هنا باش ندير رتبة القدر ديال هذا العدد. اذا اول حاجه كنشوف هذا لو نومبر ا. الا كان عندي هذا العدد ا باغ اكزومبل سي ا انفيريور ستريكتومون ا 5 يعني اصغر قطر من 5 دونك لوردر دو غروندور كنكتب ديريكتومون هذا الاس هذا 10 على بويسونس n يعني بلا ما نكتب هذا العدد ا. داكور دونك لوردر دو غروندور 10 على بويسونس n. نشوفوا الحاله الثانيه سي ا supérieur ou égal à 5 يعني إلا كان عندي العدد a أكبر من أو يساوي 5 يعني من 5 للفوق. إذا في هذه الحالة كنحاول نماجوري هاد n هذا ما كنكتبش هاد لو نومبر a كنكتب فقط 10 على بويسونس n بلس 1 يعني كتولي لوردر سيفونت ولا القدر الموالي. نشوف واحد ليكزومبل مثلا عندي هاد العدد هذا دو 5 دي زيرو الكتابة ديالو أو ليكريتير سيونتيفيك ديالو هي 2,5 10 على بويسونس 7. طبعا تحضرنا على واحد العدد ا فوا 10 على بويسونس ان. دابا بغيت ندير لوردر دو غروندور ديالها ولا رتبة القدر ديال هذا العدد. اذا كنقارن هذا لو نومبر ا 2,5 هنا كيبان ليا انفيريور ا 5 صغر من 5. اذا هنا لوردر دو غروندور ديالي ديال هاد لي كريتير سيونتيفيك هي 10 على بويسونس 7 كتبقى نيت هي 10 اس 7 ما كتغيرش. بالنسبة دونك 2,5 inférieur à 5 دونك l'ordre de grandeur 10 à la puissance 7. غنشوف ليكزومبل الثاني مثلا داك العدد اللي شفنا قبيله ديال 80000 ديال 80000. دونك فاش درنا لي كريتير سيونتيفيك ديالها غادي نشوفوا المثال الثاني. دونك 80000 عطاتنا لي كريتير سيونتيفيك هي 8 fois 10 à la puissance 4 ديال l'écriture scientifique.
إذا هنا كنقارن هاد لو نومبر اللي كيمثل لي هنا 8، كنلاحظ أن هاد 8 هادي فهي أكبر من 5. إذا l'ordre de grandeur اللي غنكتب donc 8 supérieur à 5, donc l'ordre de grandeur est 10 à la puissance 4 plus 1. n plus 1 ça veut dire غنكتب 10 à la puissance 5. هذه هي l'ordre de grandeur، يعني كنحاول نشوف يعني القدر أو الرتبة الموالية. إذا هنا فقط كنقارن، كنحصر، يعني ما نقدرش ندير لوردر دو غروندور ولا رتبة القدر دون المرور بالكتابة العلمية. إذا أول حاجة نضبط الكتابة العلمية كيفاش نمثلها، ثم نقارن داك لو نومبر 1 مع 5. سي انفيريور ستريكتومون ان 5 كنخلي لوردر دو غروندور نيت 10 على بويسونس ان. سي هذاك لو نومبر 1 سوبيريور ايغال ا 5 كندوز له بطبيعة الحال لوردر دو غروندور سويفونت، يعني 10 على بويسونس ان بلس 1. دونك هذا هو تقريبا هذا الجزء ديال لوردر دو غروندور. من بعد غادي ندوزو للغرافيتاسيون انيفرسيل في الفيديو الموالي.